الحمد لله ذي النعم والآلاء، عطاؤه عطاء ومنعه عطاء، جلت قدرته وعظمت حكمته، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ذوي الكمالات والوفاء. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن التقوى مفتاح البركات وسر ارتفاع البلاءات، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. عباد الله، إن من حكمة الله ابتلاء عباده بما شاء من البلاء، وقد يكون ذلك البلاء مرضا أو فقرا أو فقدان مال أو واحد من الأقرباء والأحباء، فلا يملك الإنسان إلا أن يفوض أمره بربه، فإن من أنزل البلاء قادر على رفعه، ومن منع قادر على الإعطاء، ومن مرض فإن الله قادر على التفضل عليه بالشفاء. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. أيها المؤمنون، إن في خبر نبي الله أيوب عليه السلام عبرة وعظة لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. فقد ابتلاه الله بالمرض العضال، فكان من الصابرين الذين استحقوا الأجر الممدود والثواب غير المعدود. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، أجرا مطلقا في الدارين، وثوابا جزيلا في الحياتين. فلما اشتد عليه الأمر وكان الحال فوق مقام الصبر، نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فكانت الاستجابة عاجلة ورفع البلاء سريعا، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر، وكان العطاء فوق المطلوب، وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وذلك كرم الله الذي لا يماثله كرم، وعطاؤه الذي لا يماثله عطاء. عباد الله، أصيبت أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها في زوجها العظيم أبي سلمة الذي هاجرت معه الهجرتين، وكانت بسببه من السابقين الأولين من الأنصار والمهاجرين. فقالت ما بلغها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عند نزول المصيبة: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. فقالت عند ذلك: ومن خير من أبي سلمة؟ فكان أجر الله لها عظيما وإخلافه عليها كريما، فقد زوجها الله بأعظم المخلوقين رسول رب العالمين، فكانت واحدة من أمهات المؤمنين اللواتي يذكرن ما بقي الزمان
إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أقول ما تسمعون وأسأل الله لي ولكم مغفرة ذي الجلال والإكرام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واسألوا الله العافية ولا تسألوه البلاء. فقد قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم لأصحابه فيما روي عنه: لا تسألوا الله لقاء العدو واسألوا الله العافية. وقد كان النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يسأل الله العافية وتمام العافية. ومن ابتلي بشيء من الأمراض فلينادي الله كما ناداه الأنبياء والمرسلون، وليتداوى من مرضه، فإن الذي أنزل الداء هو الذي خلق الدواء، وهو الذي يكشف البلاء. وقد قيل: الوقاية خير من العلاج. فليكن الإنسان محافظا على نفسه في طعامه وشرابه، منضبطا في رياضة بدنه، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. هذا، وصلوا وسلموا على رسول الله الأمين، فقد أمركم بذلك في كتابه المبين حين قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.